أين حجابك يا أختا؟ رمز العفة والطهر، ما كان جمال لولا فحجابك معنى البشر. أين حجابك يا أختا؟ رمز العفة والطهر، ما كان جمال لولا فحجابك معنى البشر. أختاه أختاه أعيذك من ضر لا يجلب لك غير الشر. أختاه أختاه أعيذك من ضر لا يجلب لك غير الشر. الزينة ليست بفساد بفساد يودي بالمؤمن للخسر للخسر. الزينة ليست بفساد بفساد يودي بالمؤمن للخسر للخسر. أين حجابك يا أختا؟ رمز العفة والطهر، ما كان جمال لولا فحجابك معنى البشر. أين حجابك يا أختا؟ رمز العفة والطهر، ما كان جمال لولا فحجابك معنى البشر. أختاه إياك النظر لمضات لا تجلب لك غير الحسرات الحسرات، وتقود خطاك لمفسدة من بعد صلاح وثبات وثبات. أختاه إياك النظر لمضات لا تجلب لك غير الحسرات.